بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور النور تنورت بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم يا عزيز تعززت بالعزة، والعزة في عزتك يا عزيز. اللهم يا جليل تجللت بالجلال، والجلال في جلالك يا جليل. اللهم يا وهاب توهبت بالهبة، والهبة في هبتك يا وهاب. اللهم يا عظيم تعظمت بالعزمة والعظمة،